بما انه هذا اول فيديو الي، فالمفروض بس افتح الكاميرا وابدي اصور، بس بديت اماطل، فقلت بدل ما انه اماطل ما اسوي شي، خل اصور وانا اماطل. فقلت ابدي ارتب غرفتي، فكان عندي المكتبة، الميز، القاعية، والملابس اللي على الجرباية. فبالبداية كان عندي المكتبة وتنظيفها سهل، وبعدين نظفت القاعية، وهسه اطلع الملابس من غرفتي. يا زلمة، وين راح نودي الملابس؟ وهسه ابدي بالمكان اللي اصور بيه. فكرت اول شي يم الشاشات، بعدين فكرت انه اقعد اشرح على الايباد، بعدين فكرت انه اطلع بالبلكونة. والله هو خوش مكان، بس ما يناسب كل الفيديوهات.